سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. واليوم جيت نطلع عليكم ورجعت لكم في فيديو جديد، وما تنساوش دعموني ب like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. كما كنتم تشوفوا كان الحال بارد ونوتصب المطر باه كامل تفهموا عليا. هيا قررت ندير المحاجب. هنا كما تشوفوا عندي سميد عمور، درت كيلات سميد ومعاهم الملح وما دافي، لازم الماء يكون دافي. بديت نلم فيهم بشوي بشوي حتى نلميتها، ومن بعد وليت دلكتها شوي وخليتها الصح غطيتها. كما قلت لكم البنات، انا وحده ما نحب الشغل نبقى نصور هكا في اليوتيوب وندير مونتاج نقلق ولا ونسجل زيد فيديو، وانا ما عنديش الهضرة بزاف، ما تجينيش الهضرة. انا في الدار وما نهدرش بزاف، فما بالك نقعد وحدي هكا مع فيديو ونسجلو بالسيف نلقى الهضرة. المهم البنات كما كنت راكم تشوفوا، بعد ما خليتها شوية هذيك العجينة تاع المحاجب، وليت رجعت هنا نكور فيها، ندير فيها كريات هكا، وزيد نغطيها ونخليها. ولهنا البنات بعد ما كملت العجينة كامل وحطيتها على جهة وغطيتها، رحت نوجد لاصوص بهن تاع المحاجب اللي نديرها من الداخل. هنا كما راكم تشوفوا، حكمت قشرت 3 حبات بصل وطماطم وفلفل ودبشه. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما قشرت الطماطم، انا لازم نقشرها طماطم، وقسمتها حطيتها في الاشوار وزدت معها الدبشه ودرتهم رحيتهم. انا بعد ما رحيتهم وليت نحط في التوابل، توم بودر، بابريكا وفلفل حار. وشوية كزبر وتابل وطماطم مرحيه وهريسه، وما تنسوش الملح. وكلش رحيتو في ال hachoir، même البصل والفلفل في ال hachoir. هنا درت زيت شوي يسخن وحطيت البصل والفلفل، خليتهم حتى يدبلوا مليح مليح، وبعدها وليت حطيت هذيك الطماطم اللي كنت déjà رحيتها. بعدها حكمت شوي زيت، حطيت فيه زيت الطماطم وخلطتهم هكا وعاودت حطيتهم على هذاك الخليط. بعد ما وجدت la sauce رجعت للمحاجب وجدتهم. هنا طيبت هادم في المرا، ومن بعد بقاو لي وحايد هادم طيبتهم غير في المقله. ليه بالعكس والله جات تاع المقله خير من تاع المرا. بعد فرزت الدنيا ورجعت ندير السحور نوجد فيه، كنت راح نصوم. درت الكسرة، درت غير زوج خبزات تاع ليه. بعد ما طيبت الكسرة رحت وجدت البطاطا ومعاها شوي فلفل قليتهم. بعد ما كملت خلاه وجدت سحور، رحت طول نغسل في الماعن بالسيف، كملتهم والله بالسيف. وهنا نخليكم معايا لاخر الفيديو، وما تنساوش ديروا لي like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي رايكم في التعليقات وقولوا لي واش حبيتوا ندير معاكم في الفيديو الجاي، وان شاء الله راح ديما نكون معاكم. قولوا لي اذا توحشتوني ولا لا، واذا يعجبوكم فيديوهاتي وروتيناتي ولا لا. وهاي نخليكم و bye bye، نتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله.